ها قوقيه، هيك احسن لك. كون انا يمك هسه واعرف شو تحس. عندك علم نادي النصر متاهل وما يحتاج يلعب بالتشكيل الاساسي، ومن بعد تصريحك اللي صرحته نزلوا بالتشكيل الاساسي ونزلوا بكل قوتهم وختموا المباراة ونهوها من الشوط الاول. يا اخي شو وقت ترتقون بتصريحاتكم؟ ليش تخلي فريقك يلعب تحت الضغط وتخليه بموقف محرج هيك؟ يعني انت الشوط الاول لعبوك تقييمك 6، الشوط الثاني طلعت ابد، بس شوط واحد لعبت. من بعد هاي التصريحات وهاي النتيجة اللي قدامك وتقييمك 6 وطلعت بالشوط الثاني، شو تحس هسه؟ يا اخي كنت تقدر تقول انت بالتصريح راح نلعب باكر ضد احد افضل اللاعبين في تاريخ كره القدم. هسه انت تحب ميسي، تشجع برشلونة، على راسي ورايك محترم، بس انت بالسعودية رايح وضيف عندهم وراح تلعب ضد النصر، نادي كبير، وضد كريستيانو لاعب اسطورة، يعني ما يحتاج تصرح هيك. يا اخي العاطفة عوفها على صفحة وشوية ارتقوا بالتصريحات. خسارة نادي الزوراء بخماسيه اليوم يتحملها قوقيه، و hard luck لعشاق النوارس بما فيهم اني.